مرحبا بكم أعزائي التلاميذ على قناة PMP. بالنسبة لدرس اليوم هو لي باراليلوغرام. سبق لي وشرحت هذا الدرس هذا في واحد الفيديو كاين من قبل، ولكن اليوم إن شاء الله بغيت نشرحه بواحد الطريقة أخرى، وذلك بالاعتماد على الخريطة الذهنية. بالنسبة للخريطة الذهنية نعطيكم واحد التعريف مبسط. هي واحد الرسم يتم فيه عرض الأفكار والمعلومات بطريقة سهلة، بحيث التلميذ يبقى متذكر هذه المعلومات هذه. وايضا عندها بزاف ديال الفوائد، مثلا انها تعزز الذاكره وتحفزنا على الابداع وتنظيم الافكار الى غير ذلك. الخريطه الذهنيه يمكنكم تستعملوها في مجموعه من المواد، سواء الاجتماعيات او العربيه او الفرنسيه الى غير ذلك. يعني تحاول تعرف كيفاش ترسم هذه الخريطه الذهنيه. وراه غادي نعطيكم مثال هذا الدرس هذا للباراليلوغرام على شكل خريطه ذهنيه في الاخير، ولكن ما فيها باس نبداو بتذكير هو الاول. اللي كان كيشاهد القناه اول مره ما ينساش يضغط على زر ديال الاشتراك هنايا اللي من كيف الاسفل، وتفعيل الجرس لكي يصله كل جديد. داكوغ. غنبداو بالديفينيسيون. ان كوادريلاتير est une figure géométrique qui possède 4 côtés. Les points A, B, C, D sont appelés le sommet du quadrilatère. غادي نشرحو هادشي دابا. الرباعي A, B, C, D عنده 4 ديال الرؤوس، 4 ديال الاضلاع لي كوتي 4 كوتي. داكوغ. الضلع الاولاني A B سو سون دي كوتي، بي سي سي دي بي ا كيتسماو لي كوتي الاضلاع. هاد لي بوين A B C D سو سون لي سومي. داكوغ. هاد المصطلحات عقلوا عليهم. كاين لي كوتي كاين لي سومي. Les côtés qui sont en face l'un de l'autre s'appellent les côtés opposés. هذا هاد A B و D C يشوفوا بعضياتهم. داكوغ. يتسموا دي كوتي اللي هما اوبوزي، متقابله. غندوزو دابا لي كوتي كونستيتيف. داكوغ. باغ اكزومبل ا دي اللي تابعوا ا بي وتابعوا دي دي سي. يمكن نقول ا دي اي دي سي سو سون دو كوتي كونستيتيف. يمكن نقول ايضا ان ا دي و ا بي سو سون دو كوتي كونستيتيف. داكوغ. يعني اضلاع متتابعه. بالنسبه لي سيغمون كيغولي دو سومي اوبوزي، يعني اللي كيجمعوا ما بين جوج ديال الرؤوس متقابله، يعني هاد القطع اللي بالاحمر كيتسماو لي دياغونال لي كوادريلاتير، اللي كيتسماو القطرين. هادو هما المصطلحات اللي عقلوا عليهم باش نفهموا لي بروبريتي ديال الظرف وديفينيسيون. نبدا على بركه الله. هاد الخريطه الذهنيه وتشوفوا راه استعملنا فيها الالوان لا غير ذلك. لو باراليلوغرام. Première chose, la définition. Le parallélogramme est un quadrilatère qui possède deux côtés parallèles de A2. Voilà. Le parallélogramme, définition dialo, un quadrilatère, les côtés opposés parallèles de A2. يعني بالنسبة لمتوازي الأضلاع كنلقاو فيه دائما كل ضلعين متقابلين متوازيين. هذا هو الديفينيسيون ديال لا بروميير شوز. خصك تعرف الباراليلوغرام. ندوزو propriété numéro 1. Alors, pour la propriété numéro 1, si un quadrilatère est un parallélogramme, par exemple, on a A, B, C, D, est un parallélogramme, vous voyez ici, A, B, C, D est un parallélogramme. Alors, ces côtés opposés ont la même longueur. C'est-à-dire la distance AB est égale à DC. La distance AD est égale à BC. بالنسبة للبروبريتي 1 هي la propriété des côtés opposés. انت تقول لنا كل ضلعين متقابلين متقايسين. Voilà. دابا غندوزو للبروبريتي numéro 2. Pour la propriété numéro 2, c'est un quadrilatère est un parallélogramme, par exemple ABCD est un parallélogramme. Alors, ces diagonales se coupent en leur milieu.
يعني إذا كان A B C D متوازي الأضلاع فإن قطريه يتقاطعان ولا أحدهما ينصف الآخر. هذه لا propriété numéro 2. La propriété numéro 3, c'est un quadrilatère est un parallélogramme. Par exemple, A, B, C, D est un parallélogramme. Alors, elle possède un centre de symétrie. Donc, يكون عنده واحد المركز ديال التماثل. O est le centre de symétrie, c'est le point d'intersection du diagonal. يعني كيكون عنده واحد المركز ديال التماثل اللي هو نقطة التقاء القطرين. كيتسمى لو سونتر دو سيميتري ولا كيتسمى لو سونتر دو باراليلوغرام. هي لا بروبريتي numéro 3. ندوزو لا بروبريتي numéro 4. C'est un quadrilatère est un parallélogramme. Par exemple, A, B, C, D. Alors, les angles opposés, كتاب الأحمر هنا مرة واحدة، هذه زاويتين متقابلتين، وهذه اللي بالخضر مع هذه، ont la même mesure. يكون عندهم نفس القياس. Alors, la mesure de l'angle DAB est égale à BCD. Et l'angle ABC est égal à ABDC. يكون عندهم نفس القياس. Et la dernière propriété, c'est la propriété 5. نشوفوا فيها les angles اللي هما supplémentaires. Alors, pour deux angles consécutifs sont supplémentaires. يعني جوج الزوايا متابعين. هذا l'angle DAB plus l'angle ABC est égal à 180. اللي كنقولوا supplémentaire يعني مجموع ديال قياسهم 180 درجة. وأيضا هاد الزاوية مع هادي إلا جمعنا القياس ديالهم كنتلقاو 180 درجة. فوالا هادي هي الخريطة الذهنية. هي ملخصين الدرس كاملين. انتم بإمكانكم تاخدوا واحد الورقة بيضاء أو لا الدفتر ديالكم تستعملوا الألوان اللي عندكم، مجموعة من الألوان تستعملهم ضروري في الخريطة الذهنية. تستعمل فيها الألوان، ميمكنش تكتب كلشي بالفرق لأن ميبقاش عندنا. وبهذه الطريقة هذه يمكنك تعقل على جميع لي بروبريتي وخصوصا ملي تكتبها انت بيدك. ونكون بهذا قد انهينا هذه الخلاصة ديال هذا الدرس هذا، وإلى اللقاء في قصة قادمة.